انت مثل الشيبيه هنا وبالحصين مباويه، دنيا برد روحي. ماكو برد يا. ماكو برد، طقع اللي فتشكم ماكو. وحق هو سيد قنور وابو شامي. تروح. عمي تروح بشو ما له خلق اشتغل. لا والسنطور ولا والشكل. احسن السنطور السنطور هاي شيء. بنات العباس كل مثل ما طلع الشارع. بالعباس كل مثل ما طلع الشارع. عمي وش نعم الله على الخلطات والدكسن وهذا العسل الدوني. بعد ايش مالك؟ ماكل عسل احسن. نعم الله على الخلطة من البرغي. لا ابويا ما حطاني. نعم الله عليك مورد انا مسويكم بيض بعد شنو؟ ما حط مورد انا. تروح لهلك. كفني شرك. حط المخدة بالعباس هنا اخليك بالشو اسمه بالحاوي وتشوف يطلع وراك. عافية. ايش لا تربيه ماكو. عندي تربيه احسن من تربيتك. الله. بالوجه كبيرني هاي ما قاعدين هاي عنكم اهل الجامعة.